حاجة امينه. حنا ما نحكوش غير باطل، نحكو بالدراهم ثاني. ها والله مش خسارة فيك امينه ياه. بصح الحج الحج ربي واحد وراكي عارفه تلاقينا بالاثنين تفرق بيناتنا الموت ياه. ايوا ما تنسيش هذه الهضرة اللي قلتها لك ياه. جواز انا عيط لك 6:30 ما تكون صح. شوفي كي تكوني قاعدة بيبيلي بعد 6 parce que دوك راه قريب 6 وخلاص. دوك سما كملت مع الجزية كنت مأكتيفي كملت معاها. كي تكوني قاعدة بيبيلي نعاود لك انا وصاي ياه. واه واه ايا تهلا في روحك و bye bye. صحي امينه الله يخليك لي ان شاء الله والله العظيم. ايوا صح bye bye.